مشينا للزردة، عرضونا بالوردة. مرحبا بيك نجلة. عندي. مش تمشي؟ عندي. مش نقعد وحدي أنا. لحظة لحظة، هكا معاه. وبتحصل تداعيات هذا الزلزال إلى حدود سوريا وتركيا. ليلى عبد اللطيف، توقعك توقع زلزال تركيا، كنت سعيدة لصدق توقعاتك أو كنت حزينة لهذه الكارثة الإنسانية أكثر؟ أنا لي كم يوم ما بطلع من البيت، يعني من وقت اللي صارت الحادثة هاي. كيفاش وأنا تشوف هيك سنة اللي شايفته. 2023 بالنسبة لتونس؟ ما رح يفضل الوضع على ما هو في تونس، في أزمات وفي تغيير عندكم بعد. قاعد لطاح لدزوك هكاكا؟ أي. تحب تترشح للرئاسية فعلا سواقمان؟ أنت مرشح جدي للرئاسية؟ Bro، بالله نقول لك حاجة، بدينا ندخل في التبع. حتى بالحال وكتب يلوم عليك لأنه كلمة président هو اللي كان اخترعها، هو اللي طلعها، وأنت سرقتها واستعملتها. نقول لك الحقيقة ولا إيه؟ قول. أي خديتها. لقيت روحك بين الكرتوش وما بين شكون يصور فيك بالتليفون. تحرش كما قال. كارثة هذه. اي يا ودي، مش رعب، انا باش نموت نهارتها، باش نموت. انت شبيك ما تغشش يا مهدي وهكا، شبيك تغشش، ما فهمتش شبيك. وما عادش الامر يهمه لانه حطك في ال blacklist. شوية كبيرة شويت. المنقالة هذه pièce unique مصنوعة خصيصا لرئيس عربي. ايش تعمل المنقالة هذه عندك عبدو؟ وشنو قصة البوليسية في فرنسا؟ على بالك راسي دورة. منال عبد القوي، انا قاعدة كيف يا خيري الشري، انت بربشتني. اسمع، منين نبدا لك؟ يرشقوا عليا خاطر يحبوني، خاطر هذيك هديه، خاطر يحبوا يودوني، وبدلة الرقص ما تواتيش العباد الكل. محمد الداهش قول عزيز الجبالي طلبناه وطلب برشا فلوس، طلب سوم ويبس غادي، تقول نشريو في vase من بومندي. هذه ما كانوش الاخرين، ما كانوش فيها. علاش كل ما تطلب الإقامة في تونس تترفض؟ يا لا، واش جابني هنا؟ سي بلال، انت تحب تتفرج في ماتش كورة، مرتك تحب تتفرج في المسلسل، ال commande في يد شكون وقتها؟ الرجال الكل تفرجوا في المسلسل. ولدك سي بلال جا قال لك راني عشقتها، حبيتها، نحب ناخذها وتمشي تخطبها لي، نجلة التونسية. تمشي تخطبها لي ولا لا؟ نخلوا وليدي واحنا قدها. اعطينا اهداف. ألف مبروك الانتخاب. نجلة والعرافات قصة حب لا تنتهي. العراف هذا يخدم على طريقة بالقاسم الشهيرة. نجلة تلقى روحها وجها لوجه مع شخصية معروفة برشا. أعطينا أكثر تفاصيل على الطريقة البلقاسمية. تتمدد ذي على الفرش، تغمض عينيك، ومن بعد هو ما نعرف شنو يقرا، قرآن ولا يقرا هكا، يقرا حاسيل، ومن بعد وش يقول لك. 8 أكتوبر 2021، بشنو يذكرك التاريخ هذا عبدو؟ كله ما يهدرش فيها هذه s'il te plaît. نجمة قطبية طلت عقب الليل عليا، السفرة خمرية جرح. تتفرجوا في فكرة سامي الفهري في سهرية كل سبت مع 8:45 على قناة الحوار التونسي.